سلام اختي فاطمة، واش نديروا اليوم؟ السلام عليكم الحباب. اليوم نديرو الشخشوخه تاع الظفر تاع الشاويه. الدجاج اللي هاو يتقلى مع البصل، ودوكا رانا نديرو في الطوماطيش تاع الحبة parce que انا ما نديرش طوماطيش تاع ال conserve. تاع conserve هذاك لا لا. لا، نديرو هكا حبيبه في الطوماطيش، الله الله. والقرعه هاهي وين راهي تستنى، وندير لها هذيك الكابويه تاني، ندير لها طرف منها. سلام عادي. سلام، سمحولي، سلام حبوباتي. اليوم انا رايحين نديرو شخشوخه تاع الشاويه، يسموها شخشوخه الظفر. Alors شخشوخه الظفر تجي بالدجاج. اليوم ديريها بالدجاج. هاي بالدجاج. السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم ديرنا العشاء بنت خالي، انا غدوه نروح لبابا، راهي دايرة اليوم شخشوخه en famille مع عروستها مع كلش. هي تقول لكم كيفاش ديرها، كل واحد كيفاش يدير شخشوخه. حنا نديروها بالدجاج، بالدجاج البصل شوية توم. وري لهم كيف راهم يتقلاو ليها. هنا واش درتي؟ تما البصل والثوم. وهاد الساعة هادي راني دايرة غير الملح. غير الملح هنا. هذا ما كان. مازال ما درتيش les épices؟ مازال. ودوكا راني نحطها طوماطيش. Parce que نديرو لها اللي تحب بزاف البصل والطوماطيش. شخشوخه ياك. شخشوخه. شخشوخه شريتيها؟ لا لا، جابوها لي من البلاد، وليدي جابها لي فيها. من البلاد؟ جابها لي. Oui. Parce que انا ولادي شاويه. يعني على بالي باللي راكي ولادك شاويين تزوجوا. Oui رانا كاع شاوي ولا قبايل ولا كيف كيف. Oui كامل يقول كامل لا اله الا الله محمد رسول الله، رانا كاع من خونا كيف كيف. ودوكا الله يبارك، يعني درت بزاف parce que عروستي جات من les vacances مع الولاد، وليدي كانوا vacances، ودو حنا الله يبارك ثاني عائلة كبيرة. الله يبارك. Voilà خياتي، voilà كاين la famille بزاف. Voilà alors لازم نديرو بزاف، نديرو الفطور العشاء بزاف، يحبو كامل يتعشاو الدراري. اليوم انايا voilà اليوم نكمل العشاء معاهم، غدوه ان شاء الله départ تديني عروستها bien sûr نركب. ودوكا هكذايا ديري طوماطيش. ها هي طوماطيش. هادي خاوتي، هادي بنت خالي، خالي خو يما، نجي عندها ل Paris. Voilà la famille ماشي برانيه. هذا اختي la famille بنت خالي intime. Voilà خو يما الله يرحمه يعني، ويما الله يرحمها، يرحم كاع اللي ماتوا ان شاء الله. Voilà حبوباتي. وروحوا تشوفوا هذيك القريعه اللي راح نديك من هنايا هكايا، هذيك القريعه الصغيرة اللي راني رايحة نديرها. ودوكا غير نقيها، نحي لها هكذا ونغسلها ونخليها، ماشي دوكا حتى نفورو هذيك الشخشوخه ونديرو شوية حميصه وكامل. كيبدا يدخل الطياب ومن بعد انا هادو نرميهم هكذاك. ترميهم هكاك؟ Voilà. تقطعيهمش؟ Non non، نحبهم هادو باش يحكموا روحهم، باش يقعدوا هكاك. هما déjà كي تشوفيها شي شحال صغار وبنان، صغار bien sûr. ومن بعد هذيك نلوحوهم على الحميصه كي طيب، واللحم نعاودو نحوه parce que انا الدجاج ما نخليهش هكا يطيب، ونعاود ومن بعد نقليه في الثوم. في الثوم صافي تنقلة ثاني. باش يجي بنين. D'accord. Il est mariné dans la sauce ومن بعد هذيك. زدت تعاوديه في الثوم. Une fois بعد نحيتو كامل، درت هاد القريعه هادي، نعاود تاني طيب القرعه، نحيها نحطها باش ما تبقى غير هذيك la sauce مجمره. انا نكون déjà فورت هذيك الشخشوخه، غسلتها، فورتها واللوحه داخل، ونخليها غير ت mijoter شويه، ومن بعد انا نحب نسربيها في واحد الجفينه صغيره. نوري لكم ومن بعد نوريها لكم ان شاء الله يا ربي. كي نحطوها ان شاء الله نوريها لكم، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو. شكرا حبوباتي. Voilà، رانا نكملو في la courgette. هذه قريعه صغيرة ن préparer لها. والله من هاد جيت لفرنسا والله ما كليتها في داري في البلاد، والله نديرها شخشوخه هنايا. لا شخشوخه هنايا، اقسم بالله ما لقيتهاش. انا ما عنديش كيفاش les moyens كيفاش نديرها في الدار. خطر، ما عنديش les moyens، ما عنديش ال potager، ما عنديش كيفاش نديرها. عندي طابله نطيب انا، شافوني خواتاتي على بالهم. لا ماشي شخشوخه تاع المسمن هذايا، شخشوخه تاع الضفار الصغيرة اسمها شخشوخه الضفار. اذا كاينين هنا الشاويه دوك يديروا لك un commentaire ويقول لك واش هي شخشوخه الضفار. الضفر sûr راه كاينين الشاويه راهم يتبعوا فيك يعرفوها، يوريو لنا روحتي. وراهي هادي، شو هادي؟ وراهي لا تضحكيني، هاي هنا معليش باش نضحكوا شوية. Bien sûr، وراه حبيتي كيف déjà. انا عرفتي كيف هاكي دفق الخير. معليش normal. جابوها لي اختي من الجزائر. ولادك كي راحوا الاخرين، كي راحوا لبلادهم جابوها. هذه هي، ها هي وري لهم يشوفوها. هذه هي شخشوخه، ها هي شخشوخه الضفر. دوكا نغسلها ونحلها. انا هذه نلقاها في الحانوت اللي عند وفا. لا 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 لا، هذه تاع هذيك عريضة شوية هكايا، هذيك يسموها تريده. تريده d'accord. هذه شخشوخه. هذه يا حنونتي شحال بنينه. Bien sûr، هذه يديروها في الدار normalement non؟ هادو النساء يديروها ويقطعوها كامل هما هكذا هكذايا، يديروها كسرات رقاق. شوفي شحال رقيقه. فهمت، راني نشوف فيها. وما وشوفي ها شو شحال رقيقه، يديروها راني نشوف فيها كسره رقيقه. كسره شحال رقيقه. ومن بعد ما يقطعوها، ما يطيبوهاش بزاف، زعما غير تبيضي منا ومنا. وشوفي كيفاش يقطعوها مساكنه، تعب فيها. وبكري كيما نديرو كسرة بكري تاع قبايل، هذيك كسرة تاع غرومي في التل. والله ما نعرفش انا هذيك بصح. بكري قال لك دوكا زعما moderne بالمقص. بكري هكا بالضفر. بالضفر نفهم. لا نديرو حنا تاني شخشوخه هذيك الكسرة نفتوها ونديروها غير بالبصل والتيسكرت مع الثوم، نخدمي تيسكرت الثوم. هادو ما على بالي، ما هادو ماشي كيف على بالي، على بالي عرس اللي ما فيهش شخشوخه. حنا نديرو كسره رقيقه تاني بالقبايل، غرومه رقاقان. Après ذيك كاكي شوية ذي ونا après غنكزم ذي مرسوم ما حاش تيسكرت البصل طوماطيش هادية، ونديرو الحوال الهريسه، ومن بعد نطيبو la sauce، ومن بعد ندخلوه في المرقه هذيك يطيب. Voilà هذاك هو اللي نديروه بالقبايل. اما اليوم راه تبارك تاني ونديرو تشخشوخه هذيك تاع اليد. Parce que هذه جبت كنت حديرها في العاشوره، مع العاشوره ولا des vacances، العروسة والولاد ولادي vacances. هذه خليتها ومن بعد راهي درك كيما لا كاع مع بعض، كيما لا ناكلوها بصحتنا ان شاء الله. هذا ما كان وناكلوها. Oui مزيان. Voilà حبوباتي رانا نستناو في العشاء. Voilà اليوم محبوباتي نشوف واش نشوف مرت خالي واش قلت نبيلة ميدي ستيام كيديك الورد الصونيت باش تسوفونتي لي نبيلة. نبيلة تاعنا راجلها. الله يبارك. الصونا كتقول كي جاو يديوها. Oui. الله يبارك. راجلها صونا لعند الباب، خرجوا لي مرتي. زواج تاع l'Europe bien sûr، ها زواج تاع la Belgique، ها تقول زواج تاع زعما جاي دير عرس. يدير مرتو bien sûr. Voilà خياتي، راني درت لكم شوية la vidéo، d'accord خياتي، ان شاء الله تعجبكم، تكون في خاطركم، d'accord خياتي. الله غالب، على بالكم راني ضيفه عند بنت خالي، هذه هي، رانا نديرو غير بالعقل. يا البنات هاد les épices هذا مازال. Oui. هاد شوفوا هاد les épices هذا كي طيبوا le poulet، épices poulet rôti، mélange d'épices، شحال اللي رجع لك. وين هذاك؟ شريتي هنايا؟ حنا ما عندناش. شريتو ما انايا. لقيتو. انا شريتو من Metro parce que وين نروح نسلع la boulangerie ديالي. اه oui. شوفي هاد les épices هذا مع ال poulet كيفاه يدير له ما يحبوش البنه. كيفاه c'est trop هاكا، c'est trop trop bon. زيت. نخبو la marque. Mais c'est un épice pour le poulet. C'est bien، انا نلقاهم شي في les sachets هذوك صغارات. هذا. 1 euro، jamais لقيتهم هكايا، oui، jamais لقيتهم هكايا. ينعنع هذيك الريحة المغبونه. Oui. هذيك. Oui، دوك نجي، دوك حبس نكمل المرميطه. المرميطه راهي الدار. نكملوا شوية المرميطه، نجيك مرت خالي، دوك نجيك. انا نقول لكم la vérité، انا ما نحبش بزاف نحرك القدرة ديالي، نحب نخليها ت mijoter. هكاك طيب bien، même la cocotte هذه شابه مليحه. Ça fait des années. مليحه، oui. وتعرفي طيب لي غاية وجاية عريضه. Oui. السما كلش نقدر نقلبو. هاي ديك. اه voilà، ومن بعد ان شاء الله شاء نرجعوا الله. à table كي ان شاء نحطوها. الله يا ربي كي تكمل ان شاء الله. إن شاء الله. وسمحوا لنا لا شهيناكم، حقكم في الجنة ان شاء الله. شكرا حبوباتي، نخليكم ومن بعد نتلاقاو à table. Merci، au revoir.